رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي ولما توجه قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء. قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء. وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء
على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس فلما قضى
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا फिर से لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار أو جذوة من النار لعلكم تصطلون تصطلون تصنيها تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب
ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله فأرسله معي يرد أن يصدقني رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما
ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده फिर से पढ़ें थोड़ी सी ऊंची आवाज से بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظن
फिर से पढ़ें, ज़े ज़बर पेश का ख्याल रखें। وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.